تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرى. يا إنسان بعد الجوع شبع، وبعد الظمأ ذل، وبعد السهر نوم، وبعد المرض عافية، وبعد الفقر غنى، وبعد السجن حرية. ولد الرسول عليه الصلاة والسلام من مكة فأقام في المدينة دولة. سجن أحمد بن حنبل فصار إمام السنة، حبس ابن تيمية فصار علم الأمة، وضع السرخسي في قار بير معطلة فأخرج 30 مجلدا، وابعد ابن الأثير فصنف 40 مصنفا، سفي ابن الجوزي فتعلم القراءات، أصابت الحمى مالك بن الريد فصار شاعر الدنيا، مات ابن أبي ذؤيب الهذلي فرثاهم بإلياذة أنصت لها الدهر وذهل منها الجمهور وصفق لها التاريخ. إذا داهمتك داهية فانظر في الجانب المشرق منها، إذا أهدى لك أحد ثعبانا خذ جلده الثمين واترك باقيه. تعز بأهل البلاء، اصبر صبر واثق بالفرج، اصبر مهما تلهمت الخطوة وأظلمت أمامك الذنوب، فإن النصر مع الصبر، وإن الفرج مع الكرب، وإن مع العسر يسرا. لا تحزن، لأنك بحزنك تريد إيقاف الزمن وحبس الشمس، لأن الحزن كالريح الهوجاء تفسد الهواء وتبعثر الماء وتغير السماء وتهلك الحديقة الغناء. لا تحزن، لأن المحزون كنهر الأحمر ينحدر من البحر ويصب في البحر، فإن عمرك الحقيقي سعادتك وراحة بالك. لا تحزن، فإن أموالك التي في خزائنك وقصورك السامقة مع الحزن والأسى والياس زيادة في أسفك وهمك وغمك. فإن عقاقير الأطباء ودواء الصيادلة وصفة الحكيم لا تسعدك. لا تحزن، وأنت تملك الدعاء وتجيد الانطراح على عتبات الربوبية. فإن المرض يزول والمصاب يحول والذنب يغفر والدين يقضى. لا تحزن، فقد حار الأطباء وعجز الحكماء وتساءل الشعراء وبارت الحيل أمام نفاذ القدرة ووقوع القضاء. عسى فرج يكون عسى، نعلل نفسنا بعسى، فلا تقنط وإن لاقيت هما يقبض النفس، فأقرب ما يكون المرء من فرج إذا يئسا. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. صلي، اقرأ، سبح، طالع، اكتب، رتب، أبدع، اعمل، تحرك، اعط محروما، انصر مظلوما، انقذ مكروبا، اطعم جائعا، اعد مريضا، اعد منكوبا. السعادة تغمرك من بين يديك ومن خلفك. لا أندى ولا أطرى، تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرى. وكل الكون إحكام من الأسماء إلى الأصغار، ووحي الله إلهام فجل الخالق الأكبر. وكل الكون إحكام من الأسماء إلى الأصغر، ووحي الله إلهام فجل الخالق الأكبر. روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرى. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشد الطير في البستان لا أندى ولا أطرى. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشد الطير في البستان